السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حمادة. النهاردة ان شاء الله هنركب في CN7 لونها ابيض. العربية ده برضك لسه زيرو، محطتش نمر. هنركب فيها صباية نكماشي 1200 واط، وهنفك السيفتي بتاع منع الفيديو اثناء السير، وهنركب فيها ليد ابواب. 3 حاجات. ده الليد اهو اللي هيركب. هنركب الليد الاول طبعا عشان هو اللي بياخد وقت اكتر، اقل حاجة 4 ساعات عشان يركب الليد في الابواب ويركب صح. ياخد له بتاع 4 ساعات لوحده الليد. هنركب في البيبان 4، وادي الصباية اللي هتركب 1200 واط نكماشي. تمام. وهنفك السيفتي بتاع الفيديو اثناء السير. الانترا CN7 2021. ده اول باب اهو راكب فيه الليد. طبعا بركب الاول الليد الاول في الابواب، في 4 ابواب. بعد كده بنركب العدسات اللي بتيجي مع الليد زي ما انتم شايفين كده راكبه اهي. والاستاذ مصطفى بيشد جلد. طبعا الشغل ده اداء ممتاز في الجلد برضو. الناس دي شاطره برضو في الشغل. استاذ مصطفى سمير. تمام. ده الليد في الابواب اهو ركب زي ما انتم شايفين. الباب يتفك ويركب، مفيش اي حاجه حصلت. لا باب تجرحه ولا باب يتعور ولا اي حاجه. ولازم يبقى معاك عدة متكاملة عشان تعرف تفك الطابلو وتفك الابواب من غير ما تجرح اي حاجة. طبعا انا فكيت كل حاجة، حتى الطابلو اتفك، الدرج اتفك، الابواب، معظم الفبر اتفك في العربية دي ولسه زيرو. شايفين كل حاجة متحاشة، حتى عندي الفتيس كله متشال عشان اعرف اعدي الكابلات بتاعة الارسي. ده الليد بعد ما ركب اهو زي ما انتم شايفين في منتهى الجمال والشياكة اهو. شايفين الليد بيحول منظر الطابلو 180 درجة في الشكل. بصراحة الليد ده ممتاز. انا طفي الاضاءة بتاعة المكان عشان اظهر لكم الليد ماشي ازاي في الابواب وفي الطابلو. في منتهى الشياكة الليد. وطبعا الفيديو غير الحقيقة. طبعا CN7 2021 فك سيفتي وليد وصباية. طبعا قلنا الصباية هتديك سنة البيز اللي ضايعة من السماعات، هتديها لك سنة الصباية دي. شايفين منظر الليد في منتهى الشياكة. ده الباب اليمين قدام مع الطابلو، وده الباب اليمين خلفي. طبعا الحقيقة غير الصورة بصراحة اهو. شايفين في الإضاءة المعتمة بيبقى ظاهر ازاي. ده الليد في الابواب. وادي الباب الشمال قدام والباب الخلفي شمال ورا برضك مع الطابلو. الموضوع بيختلف نهائي في الشكل ده. خلصنا كده الليد. هنبتدي بقى نركب الصوت. ده ارسي، وده الكابل 1 متر النكماشي. طبعا احنا مش هنستعمل ده النهارده. هنركب الارسي الادريان زي ما انتم شايفين اهو. الارسي ده حوالي 150 جنيه. وده كابل 3 ملي حجازي. بجيب 7 متر عشان اخد حته في الاخر اعملها ارض برضه. تمام. وهنركب الار-دي. ادي الار-دي عشان الكاسيت مفيهوش ارسي
في الخلف مفهوش ارسيه، فاحنا هنركب ده عشان يدينا اوت ارسيه نركب عليه الكابل الادريان. يبقى نركب 3 حاجات للصوت، ده اردي، واللي ورا ده ارسيه، وده كابل كهربا حجازي 3 ملي. هناخد الكهرباء من البطارية لغاية ورا، بنجيب 7 متر حجازي 3 ملي او 2 ملي على حسب ما انت عايز. طبعا الكهرباء بتخش من تحت عشان يبقى منظره مظبوط في طبعا احنا قافلين الصوت عشان حوالي النشر ده. بعد احنا كده فكينا السيفت بتاع العربية كده تمام، وهنجربه في الاخر. ده الار زي ما انتم شايفين راكب في الارسيه، والكابلات بتعدي من تحت تخش في الطابلوه من تحت زي ما انتم شايفين اهي، وصلت ورا تمشي في العتب. ارسيه ادريان 7 متر، والكهرباء 7 متر سلك حجازي 7 متر، عشان باخد حته في الاخر بعملها ارضي، باخد متر بعمله ارضي. طبعا احنا هنبتدي نقفل بقى ايه الطابلوه، لان لو جه صاحب العربيه ولقى المنظر ده هيتخض بصراحه. لا، الطابلوه كله اتفك، كل الطابلوه يعتبر اتفك في الجناب وفوق وتحت وحتى الكونسوله. نبتدي نقفل بقى الطابلوه كده واحده واحده. احنا كده بنقفل الفبرايه اهي. طبعا الحاجات دي لازم تستعمل فايبر، في معالق فايبر كده عشان تطلع بيها طابلوه من غير ما تعور او تجرح الطابلوه. اهو احنا كده بنقفل تمام، بنقفل الطابلوه. يبقى احنا ركبنا في الاول ليد، بعد كده فكينا السيفتي، بعد كده بنركب الصبايه اللي قلنا عليها. اهو احنا كده بركب الكونسوله حتى لغايه هنا اتفك عشان اعرف اعدي الكابلات. وزي ما انت شايف وش الطابلوه من فوق كله مفكوك اهو. كل ده هيرجع زي ما كأن مفيش حاجه حصلت بالظبط، كأن مفيش حاجه اتفكت نهائي. اهو بنركب الوش بتاع الطابلوه من فوق بعد ما خلصنا، وركبنا الارضي، وكهربة الباور انتنا بتاعت الصباية بناخدها مع الكونتاك، مع فتح وقفل الكونتاك. اهو الطابلوه كده قفلناه من فوق اهو، مش قاعد غير الحتة المثلث دوت وخلاص. نبتدي بقى نركب الصباية ونجرب. 1200 واط. نفتح كده مع بعضينا الكرتونة بتاعت الصباية، ده الكتالوج، وطبعا معاها ضمان سنة. اي حاجة انا كماشي معاها ضمان سنة، وسعرها معقول، وبيزها مش وحش، كويس، بتديك سنة البيز اللي ناقصة في السماعات، وصغيرة، وفي منها 1000 واط، دي 1200 واط تمام. ده وصلات الكهرباء تركب هنا طبعا، وده ارسيه وتعلي وتوطي، وده ومفتاح التاني بتاع نقاء الصوت، نقاء البيزة اهي، وادي الوش بتاعها، وش الكيس صغيرة، بس 1000 واط بقى منها رفيعة خالص، ما بتاخدش مساحة نهائي. ودي صغيرة برضو بس بتاخد سنة مساحة صغيرة، ديكي ما بتاخدش حاجة مساحة نهائي في العربية. انا عملت لها فيديو قبل كده اهي. نبتدي بقى نوصل الكابلات الكهرباء، ونظبط على LBF عشان تطلع بيز بس. الصباية صباية ناكاماشي 1200 واط. طبعا انا ايديا مشغول عشان انا بربط
الكابلات اهي، صباية، نكماشي، ضمان سنة، وادي كابلات ركبت كهرباء وارضي وباور انتنا وار سي. وزي ما قلنا تخلي مفتاح على LBF عشان تديك بيزا فقط، تحوله الناحية التانية هتديك بيزا وصوت. نجرب بقى الصباية بعد ما خلصنا التركيب. كده احنا جربنا الصوت، هنجرب السيفتي بقى بعد ما فكناه اهو. لا، اول ما بتيجي على الديب بتروح ايه الصورة رايحة كده، الصورة شغالة كده، السيفتي اتفك تمام. بمجرد انك بتيجي على الدي بتروح الصورة رايحة على طول اثناء السير تمام كده. مبروك على صاحب العربية، وقفلنا الطابلوه زي ما هو زي ما انتم شايفين كده. كده احنا ركبنا ليد ابواب مع صباية نكماشي 1200 واط مع فك سيفتي في CN7. اشوفكم في فيديو جديد.